السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قالوا عدم الشغلة تعمل الفلايت، والفليتة دي وجع في الظهر. برضو عندنا مثل بيقول لك شنو تاني؟ قبل قلنا كان عاطل عطالتك عين بيها عدوك، وانا الليلة ما عندي شغلة اقضاها، فشكلي حجيب ضقلة يلولح، هو يقول لك يجيب ضقلة يكركب. جاب ضقلة يكركب يعني شنو؟ الضقل هو الرجل بتاعت العنزة الخلفية. فيقول لك الزول ده جاب ضقلة يكركب او جاب ضقلة يلولح، معناه قصده شنو؟ انه جاب لكم كبيرة. فالليلة انا اقول لكم المجوز عشان ننتهي البيت بتاع العروس ان شاء الله. ربنا يدي الناس اي زول عروس بترضى بالمجوز وبالسحاره وبحمار الهدوم. فالمجوز ده شنو؟ فده صندوقين او ثلاثة جوالين بتاعت حديد بيلحموها مع بعض وبيعملوا لها غطا وبيعملوا فيها طبله. المرة برضو بتدس فيها الحاجة المهمة، كان عندها بهارات، كان عندها حاجة خايفة عليها، دقيق، عندها سكر، عندها شاي حب، عندها حاجة زي دي، تحطها في المجوز، تحطه طوالي في الرف. الرف ده شنو؟ كان زمان برضو بيعملوه بالخشب، يحطوا فيه المجوز وبكون قاعد محفوظ. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.